Perfect. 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 السلام عليكم. كيف ما وعدتكم في انستغرام مؤخرا باننا غنديروا التوب 5 ديال 5 ديال المنتوجات عندهم علاقه بالجيمنج. دونك ها هما وصلوا اخيرا، وهاد الخمسه ديال المنتوجات عندهم علاقه ببي يو بي جي ولا بابجي كيف ما كيقولوها بزاف ديال الامريكانيين. هي لعبه الناس اللي ما عارفينهاش راه ولات التوب 1 في العالم اللي كيتلعب بزاف في الهواتف. دونك هي اول لعبه كتلعب بزاف، شي حاجه اللي واعره كتلعب مع ناس حقيقيين. مهم هاد لي زاكسيسوار غادي يخليكم تلعبوا فيها بشكل اللي حسن ما تلعبوا في الهاتف غير بوحدو. 4 ديال لي زاكسيسوار، واحد منكم غادي يقدر يربحهم في هاد لا فيديو، يعني كاين جيف اواي في هاد لا فيديو. كلشي ان شاء الله شاركوا في هاد لا فيديو. دابا نقول لكم لي ديتاي من بعد. مي اول حاجه ديروا جيم، وصلوها على الاقل 10000 لايك. في نفس الوقت المنتوج الاخراني ماشي اكسسوار، مي المهم حتى هو عنده علاقه ببي بي جي، غادي نشوفوه من بعد. اول حاجه نبداو بالزاكسيسوار باش تعرفوا عليهم اكثر، وهاد نكملوا لا فيديو. كيف ما شفتوا بسيط بزاف ومفيد. دابا تشوفوا كيفاش كيتركب ورخيص. هذه هي الميزه الواعره، هي انه كيدير 3 دولار 30 درهم. الرابط في لا ديسكريبسيون تحت لا فيديو هو ولي برودوي كاملين. مي لا كاليتي ماشي شي كاليتي اللي واعره بالمقارنه بالثمن اللي قليل، ولكن مفيد. كيف ما كتشوفوا كديروا ليه بحال هكا وكيولي بحال شي مانيطه اللي صغيره كديروا فيها الهاتف ديالكم كيف ما كانت لاطاي ديالو. انا درتو في النوت 9 واخا كبير، دونك جات لاطاي ديالو هي هذيك ودخل فيه. كتجبدوه بحال هكا وكتقدروا تكبروها ولا تصغروها على حسب الهاتف ديالكم. دونك هذه كتخليكم تلعبوا بواحد الشكل اللي حسن ما تهزوا التليفون نيشان غير بالصباع ديالكم. دونك هذه بحال هازين مانيطه وفيها بلاصه داير واحد الخويه هنا خصيصا البلاصه ديال الميكرو يو اس بي ولا تيب سي الا ديشارجا لكم التليفون فين ديروها، والبلاصه فين يخرج الصوت ديال الباف. حتى الا بغيتو ديروها معكم دونك كتجمع دغيا تقدروا ديروها نيشان في الجيب ديالكم. غالي بالشكل ديالو، والثمن ديالو كيدير تقريبا واحد ما بين 50 60 درهم، دونك حتى هو ما غاليش. وهذا كيفاش كيتركب، دونك فيه جوج جهات كيديروا نيشان في الجناب ديال الهاتف ديالكم، وفيه اللور واحد جوج خيوطه كيف ما كتشوفوا دايرين بحال فيهم شي صناطات ولا شي دي فونتوز اللي كيلصقوا في الزجاجه ديال الهاتف. معني بانه الا بغيتو يلصقوا مزيان خص الزجاجه ما تكونش مسخه باش تشد فيها النيشان. دونك هذه قالوها في البواطه. انا الزجاجه كانت شويه مسخه، دونك بقاو ديما كيتحيدوا ليا وكيتقلعوا بوحدهم. دونك واش مزيانين في اللعب؟ الا مشيتي كنتي كتلعب وتقلعوا بوحدهم دونك هذه ماشي حاجه اللي ما مزياناش. دونك خصك نيشان تحيدها باش تكمل اللعب ديالك عادي بالتليفون. مي الا صدقات دونك راه شي حاجه اللي مزيان. انا بقاو كيتقلعوا ليا بزاف، دونك واش عجبوني ولا لا؟ ما عجبونيش بزاف، عجبني اكثر المنتوج الاولاني. واخا هذا فيه بلاصه باش كتقدر تحكم تمشى به، تحرك اليمين واليسار. كتقدروا كاينين جوج ديال الاشكال، ديروا يا الشكل الاول يا الشكل الثاني على حسب شنو عجبكم. وفيه اللور باش كتقدر تفيزي وتيري في نفس الوقت. مي خاص يكون ديما الهاتف نقي باش هادو يلصقوا في الزجاجه. دابا صغير بزاف عاد كيف ما كتلاحظوا، وما فيهش حجر. دونك فيه بلاصه ديال فيه الباتري، يعني كيتشارجا بالميكرو يو اس بي. وهذا ما كنظنش بانه غيصلح للبي يو بي جي. دونك هذا خديته حيت بان لي الشكل ديالو صغير، قلنا واش نقدروا نجربوا ولا لا، ولكن فيه البوطونات قلال. يعني هذا تقدر غير تحرك مثلا اللي كنتي سايق دي جو ديال الطوموبيلات، تقدر تحرك اليمين اليسار تكسيري تفلاني. دونك فيه 4 البوطونات في اليمين وجويستيك في الجهه اليسريه، وكيخدم بالبلوتوث مع الهاتف. وفيه جوج ديال لي زوبسيون، يا اما تلعبوا فيه بحال الشكل ديال مانيطه اللي صغيره، ولا تستعملوه ديروا هاد لوبسيون الثانيه ديال كي، يعني غتولي تحكموا في الهاتف ديالكم به بحال اللي عندكم شي سوري كتحرك في الهاتف غير بهاد الجويستيك الصغيره. الثمن ديالو كيدير ما بين 50 ل 60 درهم.
درهم، وهذا ماشي البي يو بي جي. دونك هذا دار جوج اخرين ولا باش تحكموا في الهاتف نيشان. بالنسبه لهذا المنتوج هو الرابع دابا، وكنظن هو اللي يخليكم تلعبوا في بي بي جي بواحد الشكل اللي بروفيسيونيل. دونك هذا هي عباره عن مانيطه اللي تقدروا تستعملوها مع اي حاجه، يعني من غير الهاتف، من غير البي بي جي، حيت فيها بزاف البطونات، تستعملوها مع اي جهاز مكونيكتي بالبلوتوث. الثمن ديالها ما طالعش مقارنه مع الخصائص اللي فيها كاملين، وكدير تقريبا واحد 150 درهم. فيها كيف ما قلت لكم بزاف ديال البطونات اللي تقدروا بيرسوناليزي. غير هو حاجه وحده، ملي غتبغيو مثلا تلعبوا في بي بي جي، ملي غتكونيكتوها بالبلوتوث ديالكم، ما غاديش تكون ما يكونوش البطونات مقادين داكشي كامل. يعني كيخصكم تيليشارجي واحد لابليكاسيون في البلاي ستور، غنخلي لكم السميه ديالها لتحت. كاينين بزاف، مي انا لقيت هذه، بقيت نقلب في دي توتو كيفاش دير، المهم لقيتها هذه. كتقادوها كتولي تلونسيها في اي مره منها، كتلونسيو بي بي جي، وديك الساعات كتقدروا تلعبوا وكتقادوا في لي بارامتر داكشي ديالكم كامل. المهم الا بغيتوا بالتدقيق غادخلوا اليوتيوب، كاين كيفاش تقادوها، وهذه غتخليكم تلعبوا بشكل اللي واحد، حيت فيها بزاف د البطونات اللي تقدروا تستعملوهم اللي كاينين في بي بي جي. حيت بي بي جي فيه باش مثلا تلوح شي حاجه، باش داوا، باش هذه كلشي هادشي تقدروا تبارامتريو من هاد الجويستيك، من هاد المانيطه ديالكم اللي سميتها مو كيوت. ولا جيتو تسولوني شكون اللي احسن، غنقول لكم الاولى ديال 30 درهم، وهاد المانيطه هذه باش تشدوا الهاتف مزيان، ما تبقاو معذبين في الهاتف. دونك بحال اللي عندكم مانيطه، واللي بغى ما يبقاش كاع يستعمل البطونات اللي كاينين في ليكرون، يستعمل شي حاجه اللي بروفيسيونيل، دونك غتصلح ليه هذه. الخامس كيف ما شفتوا ماشي جازيت، هذا عباره عن ديكور اللي خطير بزاف. هذا هو البيرسوناج برينسيبال باش معروف بابجي ولا بي يو بي جي، شكل واعر. قولوا لي الراي ديالكم عليه في لي كومونتير. هذا وهذا اللي مورايا هما احسن وحدين. هذا ديال دراغون بول زاد، هذا احسن وحدين اللي عندي في لي ديكور. داكشي علاش قلت هذا نخليه ليا باش نبقى نستعملو في لي ديكور في الفيديوهات الجايين. مي داكشي كامل اللي فات غتربحوه نتوما، يعني المانيطات وداكشي كامل 4 ديال لي برودوي واحد غادي يربحوا. هذا الثمن ديالو كيدير 100 درهم، والصراحه يستاهل. اخص الناس اللي عزيز عليهم بابجي هذا غيبغيو لابد ياخذوه. المهم الرابط تحت لا فيديو. وكاين هاد لي زاكسيسوار حتى هما هادو خطيرين وما غاليينش، كاين شي 30 40 درهم حتى هما، الروابط في لا ديسكريبسيون. وهادو زوينين، غتستعملوهم بورتكلي مع السوالف ديالكم، راه شي حاجه اللي واعره. هادشي اللي كنتمنى هاد لي زاكسيسوار قلت لكم ديال بي يو بي جي يكونوا عجبوكم وفادوكم. كيف ما قلت لكم كيفاش تشاركوا، دير جيم لا فيديو. كاينين جوج ديال الشروط، جيم لا فيديو وصلوا على 10000 لايك. منين غادي توصل غتكون تقريبا واحد الاسبوع نديرها. دونك الاسبوع المقبل غادي نعلن في انستغرام في لي ستوري شكون اللي غادي يكون ربح. وباش تشارك غدير كومونتير تحت لا فيديو، كتب اي حاجه، ما تخليش الكونتاكت ديالك، غير كتب اي حاجه القناه ولا اي برودوي عجبك، وغتقدر تسيليكسيونا من لي كومونتير ولي جيم اللي درتي نيشان. ونقطه اخيره، عندي واحد الفكره اللي واعره كنظن بان تعجبكم. الا بغيتو نديرو جيم بلاي، يعني نلعب في بي يو بي جي مع فخر الدين. الناس اللي ما عارفينوش غتلقاو الرابط ديال لاشين ديالو في لا ديسكريبسيون تحت لا فيديو، غتكونوا ديجا عارفينو. ولينا كنلعبوا انا وياه بزاف فيه صراحه التبلينه، وديما كنديروا غالبا ماشي ديما، المهم كنديروا التوب 1، كنلعبوا واحد الشكل اللي واعر. الا بغيتو نديروا اللقطات الواعرين وندير فيديو ونسجل داكشي ونلوحها في القناه اجي نسولك، قولوا لي في لي كومونتير ونوصلوا هذا الفيديو ماشي ل 10000، غادي نزيدوا غنديروا 12000 لايك. توصل ل 12000 لايك غنديرها انا وياك ونلوحها ان شاء الله في فلاشين اجي نسولك. هادشي اللي كنتمنى لكم يكون داز بخير وعلى خير.
السلام عليكم.